بل وحتى السيد الوالد قدس سره أشار إليها كثيرا بقوله: تعظكم الكلاب من بعدي. نخلف وعد من بطشان الخصم ارتعد، حليفنا شاف السعد معه ولا يبقى وحيد. حنا لنا كسب السنة كل نعرف وش فعلنا، من مثلنا والعز في دم الوريد. يشهد لنا روس العرب حنا السيف الحدب والادب وعلى الرتب الوايد شهم عنيد. حنا هلا السيف الصقيل حنا نعد الكل ميل، واللي يعادينا هبيل واللي يبي حنا الرجال الأكرمين منهجنا دنيا ودين.